كتاكيت العمران موجودين، لتين ولارين. لما يكونوا موجودين ما حد يقدر يغير قناة الكراتين. أنا وباسل اليوم عندنا مهمة كثير حلوة. راح نغيب عنكم كم ساعة على بال ما نحضر ونرجع لكم على السناب. احنا وصلنا البحرين، انا واسيل وباسل وكلنا موجودين هنا لانه راح نفاجئ ابوي بالملعب عشان عيد ميلاده. ما تتخيلون حماسنا. قلبي قاعد يدق اكثر من بابا. اكيد بابا، اكيد بابا ما يعرف، بس ليش قاعده تقولي؟ المهم انه انا متحمسه اكثر من بابا. انا اكثر حنفاجئه. خبرتونا من قبل شو اسوي لكم. Why was it different? Yummy? Taste. هذا بابا حبيبي وهذا احمد جونيور. تعال، طبعا مو بداري عن الدنيا، وجهه كله ملطخ بوس، كله روج. دائما يقولون كل فتاة بأبيها معجبة، أنا مش معجبة، أنا متيمة ومغرمة بأبوي. أنا محظوظة الحمد لله رب العالمين إن عندي أروع أب بالدنيا. ما تتخيلوا كمية السعادة اللي بداخلي، ممكن أوزعها على العالم. وسعي لي شويه. حمودي، what is this؟ شوف، الله ولا معبر أهلي أصلا، ولا كأني أتكلم. هذا على أساس عمته. طبعا اختطفنا مين؟ حمودي جونيور. قول cheese عشان ناخذ صورة حلوة. Want to eat? Yeah. What do you want to eat? French fries Yeah. or chicken? Or chicken. Chicken. حمود. بس يشوف الكاميرا يسكت على طول. مراوي براند، هذه الرسالة لك، توصلين بالسلامة إن شاء الله. بس بقول لك شيء، خاطري أتعشى كباب وجمعة الليلة. أهم شيء لما استأجرنا السيارة حاطين لنا إضاءة pink، سمعت؟ الحين تتغير. pink، والله ما تغيرها، بتظل pink. اليوم صحيت الساعة 7 الصباح في بواقي jet lag تبع رحلة إلي، والحين خلاص البنزين عندي مخلص، مو قادرة أفتح عيني.